الحمد لله على إحسان وامتنان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون يفعل الناس الله دعوتكم يلا جميل نسرع لأنني أخونا الله تبارك بسيطة الله دعوتكم رمضان ما تيار من مسلم أخونا بيدي لي أحد فرد واضح قبضة نيكا رام إرادة على قبضة واشا يواجه كما رمضان ما مستقبالك أن تيار واشا رمضان ما ரம்பான்மாவை அழுத்தமா வகுப்பு தேவைய கொட்ட ரம்பான்மாவை அழுத்தமா வகுப்பு தேவைய கொட்ட வகுப்ப ராவாராச ரம்பான்மா தையாரமாக இஸ்லாம் இஸ்லாம்